والسؤال سهل سهل. اذكر حيوان عنده الريش. دجاج. الدجاج. دجاج. الحمام. الحمام. يا معليش معليش، بالك كنت تهضروا. اذكر حيوان عنده الريش حجوج. dindon، ديك الرومي. ال dindon، الديك الرومي، ال dindon، ال dinde، ال dinde، ال dinde، هاكم مليح. الوز. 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 الوز عنده الريش. الوز. لا عندك الحق، لكن ما ذكرهاش في top اجابات. مصطفى. العصافير، les oiseaux. العصافير. العصافير. المديرة قالت لك واش من العصفور خويا؟ كناري. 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 ما ذكروهاش، عندك الحق. تشاوروا عائلة عيساني، تشاوروا، تشاوروا. معمر. نعم. النعام. النعام. النعام عندك الحق، والنعام عنده ريش، ماشي غير ريشه. كيلو. شوفوا جبت لكم cadeau هنايا. top اجابه ما لقى، مازال ثلث اجابات مازال. ما تقولوليش ما تلقاوش هنا، تقدروا تربحوا ان شاء الله. اذكر حيوان عنده الريش. طاووس. فرخ الطاووس. النسر. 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 نعم. نعم قالوها. انت décide، انت واش تقول انت يا وحده؟ مقنين. المقنين. شوف معاهم و décidez واش، parce que لازم décidez بيناتكم. النسر. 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 واش قال؟ خويا المهداوي يقول النسر. النسر، فهمتوا؟ لا. انت قلت ايه، ما تقوليش المديرة تسمع كلش على كل. مالا واش قلتوا؟ النسر. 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 النسر عنده ريش. النسر. 106 نقاط لعائلة عيساني. ال top إجابة ما لقاتو ni حرات ni عيساني. الطاوس كانت عندكم طاوس، شكون؟ عثمان. فرخ الطاوس صح، والريش ديالو الشباب والبط، لكن الطاوس راحت لكم معليش.